الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد حبيبك وخير الخلائق وسيد الأنبياء والمرسلين، وهو طيب القلوب وشفاء الأبدان ومنجاة الأرواح ورحمة العالمين. وصل على آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بحق الإيمان والرضا بقدرك. اللهم اجمعنا مع أنصاره وأعوانه والمحبين له في الدنيا والآخرة، واجعل صلواتك عليه وآله وأصحابه نورا مبينا وهدى للحيارى وشفاء للعليل وبركة في الرزق ورحمة تنزل بها السكينة ومغفرة تمحو بها الذنوب، واجعل لنا بها سلطانا قاهرا على جميع أعدائنا. اللهم اجعل درودنا عليه وآله وصحبه ومن تبعهم سببا لفرج همومنا وإزالة أحزاننا التي كدرت صفو حياتنا، ووفقنا لمحبته الصادقة وسلطانه في قلوبنا، وارزقنا بها سعادة دائمة في الدنيا والآخرة. اللهم نور دنيانا وآخرتنا بأنوار هذا الدرود الشريف، واجعل صلواتك عليه وآله وأصحابه نورا للقلوب القاسية وهدى للأبصار القليلة وشفاء للأجساد الناحلة. وبارك لنا في أعمالنا وأيامنا وسنيننا كلها. اللهم اجعل درودنا عليه سببا لنيل مغفرتك وجزيل رحمتك، وارزقنا به هداية لا نضل بعدها أبدا، وجعلنا من المستشفعين به إليك في كل بلاء، وجعلنا من المتبعين لسنته في الأقوال والأفعال. اللهم اجعلنا صلواتك عليه سببا لشفاعته العظمى يوم الحساب، واجعلنا من المحبين له حقا والمتوصلين بحبه، واجعلنا من الأنصار الذين يستمسكون بغرزه الشريف. اللهم املأ قلوبنا بمحبته وأعمالنا بطاعته، واجعل درودنا عليه نورا في الظلمات وبركة تسري في أهلنا وذرياتنا. اللهم اجعل صلواتك عليه سببا لتقوانا وصلاح شأننا ونورا يضيء لنا الصراط يوم تزل الأقدام. اللهم ارزقنا به نور الدنيا والآخرة وفرح الروح. اللهم بارك لنا في أوقاتنا واجعلها معمورة بذكرك، وطهر سرائرنا من كل وصف يباعدنا عن حضرتك. اللهم اجعل هذا الدرود وقاية لنا من النار وسببا لدخول الجنة مع الأبرار. اللهم اشرح صدورنا بالقرآن وبحب النبي العدنان، واجعلنا ممن طال عمره وحسن عمله. اللهم لا تحرمنا من رؤية وجه الشريف
وارزقنا جواره في أعلى عليين. اللهم استجب دعاءنا ولا تردنا خائبين. اللهم صل على سيدنا محمد ملء السماوات والأرض، وصل عليه عدد ما أحاط به علمك. اللهم تقبل منا هذه الصلاة بفضلك، واجعلها لنا نورا وذخرا يوم لقاك. اللهم تقبل منا هذه الصلاة بفضلك، واجعلها لنا نورا وذخرا يوم لقاك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا كريم. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك، واجعل كلمتك هي العليا في كل زمان. اللهم احفظنا بحفظك وأكلأنا برعايتك، واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. والحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد حبيبك وخير الخلائق وسيد الأنبياء والمرسلين، وهو طيب القلوب وشفاء الأبدان ومنجاة الأرواح ورحمة العالمين. وصل على آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بحق الإيمان والرضا بقدرك. اللهم اجمعنا مع أنصاره وأعوانه والمحبين له في الدنيا والآخرة، واجعل صلواتك عليه وآله وأصحابه نورا مبينا وهدى للحيارى وشفاء للعليل وبركة في الرزق ورحمة تنزل بها السكينة ومغفرة تمحو بها الذنوب، واجعل لنا بها سلطانا قاهرا على جميع أعدائنا. اللهم اجعل درودنا عليه وآله وصحبه ومن تبعهم سببا لفرج همومنا وإزالة أحزاننا التي كدرت صفو حياتنا. ووفقنا لمحبته الصادقة وسلطانه في قلوبنا، وارزقنا بها سعادة دائمة في الدنيا والآخرة. اللهم نور دنيانا وآخرتنا بأنوار هذا الدرود الشريف، واجعل صلواتك عليه وآله وأصحابه نورا للقلوب القاسية وهدى للأبصار القليلة وشفاء للأجساد الناحلة. وبارك لنا في أعمالنا وأيامنا وسنيننا كلها. اللهم اجعل درودنا عليه سببا لنيل مغفرتك وجزيل رحمتك، وارزقنا به هداية لا نضل بعدها أبدا، وجعلنا من المستشفعين به إليك في كل بلاء، وجعلنا من المتبعين لسنته في الأقوال والأفعال. اللهم اجعلنا صلواتك عليه سببا لشفاعته العظمى يوم الحساب.
واجعلنا من المحبين له حقا والمتوصلين بحبه، واجعلنا من الأنصار الذين يستمسكون بغرزه الشريف. اللهم املأ قلوبنا بمحبته وأعمالنا بطاعته، واجعل جنودنا عليه نورا في الظلمات وبركة تسري في أهلنا وذرياتنا. اللهم اجعل صلواتك عليه سببا لتقوانا وصلاح شأننا، ونورا يضيء لنا الصراط يوم تزل الأقدام. اللهم ارزقنا به نور الدنيا والآخرة وفرح الروح. اللهم بارك لنا في أوقاتنا واجعلنا معمورة بذكرك، وطهر سرائرنا من كل وصف يباعدنا عن حضرتك. اللهم اجعل هذا الدرود وقاية لنا من النار، وسببا لدخول الجنة مع الأبرار. اللهم اشرح صدورنا بالقرآن وبحب النبي العدنان، واجعلنا ممن طال عمره وحسن عمله. اللهم لا تحرمنا من رؤية وجهه الشريف، وارزقنا جواره في أعلى عليين. اللهم استجب دعاءنا ولا تردنا خائبين. اللهم صل على سيدنا محمد ملء السماوات والأرض، وصل عليه عدد ما أحاط به علمك. اللهم تقبل منا هذه الصلاة بفضلك، واجعلها لنا نورا وذخرا يوم لقاك. اللهم تقبل منا هذه الصلاة بفضلك، واجعلها لنا نورا وذخرا يوم لقاك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا كريم. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك، واجعل كلمتك هي العليا في كل زمان. اللهم احفظنا بحفظك وأكلأنا برعايتك، واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. والحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد حبيبك وخير الخلائق وسيد الأنبياء والمرسلين، وهو طيب القلوب وشفاء الأبدان ومنجاة الأرواح ورحمة العالمين. وصل على آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بحق الإيمان والرضا بقدرك. اللهم اجمعنا مع أنصاره وأعوانه والمحبين له في الدنيا والآخرة، واجعل صلواتك عليه وآله وأصحابه نورا مبينا وهدى للحيارى وشفاء للعليل وبركة في الرزق ورحمة تنزل بها السكينة ومغفرة تمحو بها الذنوب
واجعل لنا بها سلطانا قاهرا على جميع أعدائنا. اللهم اجعل درودنا عليه وآله وصحبه ومن تبعهم سببا لفرج همومنا وإزالة أحزاننا التي كدرت صفو حياتنا. ووفقنا لمحبته الصادقة وسلطانه في قلوبنا، وارزقنا بها سعادة دائمة في الدنيا والآخرة. اللهم نور دنيانا وآخرتنا بأنوار هذا الدرود الشريف، واجعل صلواتك عليه وآله وأصحابه نورا للقلوب القاسية وهدى للأبصار القليلة وشفاء للأجساد الناحلة. وبارك لنا في أعمالنا وأيامنا وسنيننا كلها. اللهم اجعل درودنا عليه سببا لنيل مغفرتك وجزيل رحمتك، وارزقنا به هداية لا نضل بعدها أبدا، وجعلنا من المستشفعين به إليك في كل بلاء، وجعلنا من المتبعين لسنته في الأقوال والأفعال. اللهم اجعلنا صلواتك عليه سببا لشفاعته العظمى يوم الحساب، واجعلنا من المحبين له حقا والمتوصلين بحبه، واجعلنا من الأنصار الذين يستمسكون بغرزه الشريف. اللهم املأ قلوبنا بمحبته وأعمالنا بطاعته، واجعل درودنا عليه نورا في الظلمات وبركة تسري في أهلنا وذرياتنا. اللهم اجعل صلواتك عليه سببا لتقوانا وصلاح شأننا ونورا يضيء لنا الصراط يوم تزل الأقدام. اللهم ارزقنا به نور الدنيا والآخرة وفرح الروح. اللهم بارك لنا في أوقاتنا واجعلنا معمورة بذكرك، وطهر سرائرنا من كل وصف يباعدنا عن حضرتك. اللهم اجعل هذا الدرود وقاية لنا من النار وسببا لدخول الجنة مع الأبرار. اللهم اشرح صدورنا بالقرآن وبحب النبي العدنان، وجعلنا ممن طال عمره وحسن عمله. اللهم لا تحرمنا من رؤية وجهه الشريف، وارزقنا جواره في أعلى عليين. اللهم استجب دعاءنا ولا تردنا خائبين. اللهم صل على سيدنا محمد ملء السماوات والأرض، وصل عليه عدد ما أحاط به علمك. اللهم تقبل منا هذه الصلاة بفضلك، واجعلها لنا نورا وذخرا يوم لقاك. اللهم تقبل منا هذه الصلاة بفضلك، واجعلها لنا نورا وذخرا يوم لقاك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا كريم. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك
واجعل كلمتك هي العليا في كل زمان. اللهم احفظنا بحفظك وأكلأنا برعايتك، واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. والحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا. صدق الله العظيم.